الخلود هو الحلم الذي طارد الفراعنة والملوك، لكن هناك كائن واحد حقق المستحيل: قنديل البحر الخالد. عندما يشيخ أو يقترب من الموت، يعود طفلا مرة أخرى. جسده يبدأ بالانكماش، يمتص من جثاته ويسقط إلى قاع المحيط، ليتحول إلى كتلة صغيرة تشبه الجنين، ومن هذه الكتلة يولد من جديد. يكرر هذه العملية مرارا وتكرارا إلى الأبد.